اقول لك حبيبي. عيوني انت، قولي. ممكن اطلب منك طلب؟ قلبوش، امر امر. شوف حبيبي، من يجي بابا اريد صوتك ما يعلى على صوته وراسك على قندرته، زين؟ قصدك قندرتي على راسي. هو حبيبي ايش بك؟ لا تعصب، تتحسس مني، الله يخليك، بدون طولك اروح. هو قصدي صوتك ما يعلى على صوته، عينك ما تصير بعينه، تبقى مدلل، عينك على رجليه، زين؟ شبيك؟ شنو راح يجي لابس قصير؟ حماية. ابني، شنو اللي تريده؟ بسرعة اختصر لي، ترى عندي 70 مقابلة وراك، يلا استعجل. العفو استاذ، هم شغلتهم رسمي مثلي؟ احكي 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 وفضها. شو احكي دوك؟ شو احكي؟ استاذ، بكل فخر وبكل اعتزاز وتقدير انا جاي اخطب ايد بنتك شكليته. انت تدري اللي يتقدم لبنتي لازم بيه مواصفات خاصة؟ انا المعروف عني اخلي الشخص المناسب بالمكان المناسب. انا المناسب، وداعتك انا جاي اخطبها واموت عليه فدوه. عندي 4 اسئلة. طاوع بابا، بصراحة يعني انا ما احب اقاطعك، بس هو ترى معاملته كاملة وجاهزة وحتى مصدقه من عبود الفيتر. يا عبود. أقول يا عبود هذا. يما اسم الله، يما طلع عصبي، ها شنو يما؟ يا عبود. بيفزع، اسم الله يما اسم الله. اسمع حبيبي، عبود الفيتر هذا خطيب القديم، وانت الماضي الابيض مالك علاقة بيه، وهاي الامور العائلية لا تتدخل بيها، زين؟ بعدين نخرب. الله يخليك، خليك على قد حالك. والماضي الاسود وين راح؟ شنو؟ عندي 4 اسئلة. هواي هذا يدردم. السؤال الاول. نعم. انت عندك وطنية؟ شو ما عندي وطنية استاذ؟ عندي وطنية واستاذ، بس العفو نسيتها بالجنطة، راح اجيبها واجيك. لا قصدي عندك وطنية يعني انت وطني لو لا؟ شنو وطنية؟ وداعتك اصلا انا قد ما شربت بتراب الوطن حتى صار عندي ربو. اول 100 دولار راحت عليك. ها؟ ليش يا معود؟ ركز ركز ركز. شو تسوي خربتي؟ السؤال الثاني، انت عندك ضمير ولا تقول لي مستتر؟ يا ضمير، ما تقول لي يا ضمير، هو انا لو عندي ضمير كان ما اهتم هناك واقف للاستعلامات يم الشرطة وجد اخطب بنتك. اشوف اسئلتك سخيفة. شنو؟ العفو، يعني سؤالك يعني خفيف خفيف. هاي اول 100 دولار لها الجواب الصح. جيبها جيبها، يخبلن ذني اسمي كان يكسبر. ها؟ ما اعرف بس يكسبر. كسبر؟ ايه. إيه، أوكي. السؤال الثالث. لا مو رخصتك بابا، هنا انا انطيني فرصتي انا احكي. والله يا هنودي يا ورده، انا كان ببالي اريد اسالك، انت عندك احساس؟ يا احساس؟ هو انا كنت برا هناك بالشمس واقف بعز الحر، كان عندي احساس، بس ما طبقت هنا يمكم راح حتى الاحساس راح من عندي. هذا السؤال الثاني الك من تجاوب، وهاي 200 دولار. جيبها. تدري شنو هاي؟ خلف نمراني. جسمي يكزبر من عندها. ها؟ يكزبر جسمي. يكزبر. السؤال الرابع. نعم. سؤال ضخم عظيم كبير، انت عندك شرف؟ شلون؟ شنو حكي مالتك؟ شنو عندي شرف؟ وانا هذا جاي مقطم. هو انا عندي شرف اجي اخذ من عندك؟ ها؟ العفو، لا، انا اتشرف بيكم، انتم الشرف، انا من الشرف معرفتكم. اريد اخطب بنتك يا معود. جوابك كلش صح، وهاي 100 دولار. بنتكم ماشية بنيه. خل اضمهن يخمطوهن. ابني انا عجبتني بيك هاي الرجولة المفعمه. شكرا. شخصيتك قوية، انت انسان غير مناسب بمكان هم غير مناسب، دائما هيبة بقعدتك، لا توقف تنفضح. تسلم. راح اخليك بحمايتي لان بديت امن بيك انا. شو اشتغل؟ اكيد بالحمايه، راح اخليك جهاز مال حماية. وان شاء الله راح تلقاني بحضن حسنه، العفو، بحسن حظنا ان شاء الله انا وياك اشتغل. شفت اخذك الواهس وعشت اللحظة بالفلوس، قول له انت جاي تخطبني، قول له. شلون؟ قول له جاي تخطبني. صدق عمي صدق، وشوكليته شلون؟ وزعوها بالاعراس. العفو، بنتي هاي شرفي، وشرفي رقبة بامانتك. تؤمر عمو. فاعطيني $300. ها؟ اعطيني $300. ليش؟ شغله تفيدك تعطيني اياها. يلا يلا تجيبين. وما صدق 300 ليش فيكم؟ جيب. ماشي. جيب. لا. عافية بنتي المقطاطه، هاي $300 عندي. اي. اخذ شرفي بالعافية عليك. كبوشي حياتي. معقولة؟ يعني شرفي بورقه وشرفه بثلاث اوراق.